خالتي يلا انا غادا نخرج. اجي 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 اجي. مالك خالتي؟ اجي اجي بعدا، اجي اجي. نعم خالتي. فين غادا؟ غادا نخرج نتسخر ونجي. بغيتي شي حاجة نجيبها لك معايا؟ ما بغيت والو. فين غادا خارجه؟ غادا عند واحد صاحبتي هنا نشوفها، نمشي ناخذ شي سخيره ونجي. كتقولي فهم نيتك؟ واش تي تعطي راسك؟ واش تي الدنيا سايبه؟ لا لا، والراجل تشاورتي معاه؟ قلتها لعبدو، راه قلتها لي. انا ما قال لي والو، قال لي امي ردي بالك لمرتي ما تخرج ما والو تنجي، امانه عندك. وا خالتي راني هضرت معاه وقلتها لي، قلت لي انا غادي نخرج نقضي واحد الغرض وغادي نجي وغنمشي انا وصاحبتي صافي. قال لي سيري. بصح قال لك سيري، وانا اللي كندوي في هاد الدار. لا لا، انا اللي كنامر ماشي هو. تيتزوقتي كالطعريجه ومزرزره ذهوبات ومحيده لي الزيف وخارجه وكتقولي قال لي عبدو. عبدو فين شافك؟ وخالتي انا ديما اصلا بلا زيف، راه ديما كنخرج بحال هكا، ماشي اول مرة. اختي ملي تبغي تخرجي يكون معاك راجل، خرجي ماشي بلا زيف، خرجي بلا اي حاجة، انا ماشي شغلي فيك. ولكن انا كاينه حاضيه ولدي غيبتو ممنوع، كتسمعي؟ وخالتي الله يهديك، دابا انا صاحبتي راه كتسنى فيا وما نخليهاش تتسنى، راه حشومه، حيت انا درت انا وياها وقلت لعبدو قال لي صافي سيري، حشومه خالتي والله الا عيب. نوضي تقعدي من قدامي، انا ما كنعرف لا صاحبتك لا صاحبتك، سالينا الموضوع، كنعرف العائلة وبس صافي. ما تطلعيش لي الدم دابا. ناقص. هاي هاي هاي، ديك التحرميات اللي بغات دوزي فيها تي انا عارفه، ولا زعقتي مع الباب. هادو جيتي. الوالدة. سلامتك ولدي. الله يسلمك الوالدة. مالك الوالدة؟ مالي؟ كيفاش مالي؟ بغيت عاد نسولك ولدي، انت فين كانت في سلالتنا وفي عائلتنا وفي حبابنا المراة كتخرج بلا اذن الراجل؟ وعلى ما كدوي دابا هادشي؟ كندوي لك على مرتك، على ما غندوي راه على مرتك. ومال مرتي اللي خرجت؟ وكيفاش ما خرجت؟ كون ما كنحبسهاش انا ما تخرجش. حقا قال لي عبدو سيري. واش انت كتقول هاد الهضرة؟ واش انت بعقلك ولا بلا عقل؟ على باك كان كيشاور؟ ها راه الراجل كيبقى راجل حاضي المراة وعارف اش كيدير، كلمة لا كلمته، خرجها هو ولا ما خرجوش برك في الدار. واش قالت عبدو قالها ليا؟ ايه قالت لي عبدو قالها ليا. نسيت. وطلبت مني الاذن. بصح. ومالك؟ دابا اللي بغى يخرج يطلب الاذن ويدير اللي بغى ويخرج فين ما بغى. وقالت لي هذا عاد صاحبتها، قلنا لا ما كاين مشكل. اولي ولدي، واش انت باقي؟ واش مرتك في كتافك ومرتك حلال وغتخرج عند صاحبتها؟ انت فين كنعرفوا على هادشي صاحبتها؟ المراة تزوجت العائلة وبس. وانا بلا ما تبقى تمرضني ولدي، داكشي اللي باغي دير انت راه ماشي هو. حنا راه باقي الناس كنحافظوا وكنديروا بجدية. الكلمة لا كلمة الام، كتسمع ولا لا؟ صافي الوالدة سمعناك، ما صبحتي كتزغرتي، صافي حنا سمعناك. انت مالك؟ انا كنهضر معاك وانت ساهي، انت ما انتش هو هذاك. مالك؟ قول لي اش كاين، اش عندك؟ مالي والو امي صافي، ياك دويتي، ياك خليناك دويتي، عبرتي على داكشي اللي في خاطرك، صافي غادي ندوي معاه، ما بقاش لا تخرج لا تدرج. مزيانه؟ مزيانه. ايوا شنو بغيتيني ندير؟ شي حاجة اكثر من هكا راه ما عندي ما ندير. ترد معايا في الهضرة، انا راني امك وباغا لك مصلحتك. صافي هادشي راك امي ولا راسي وعيني، واحد كله همو كله فاش كيفكر، او شنو بيكي ولا الواحد. صافي المهم غيرتينا، حنا نمشيو نخرجو. ويلي ويلي، عا قلنا ليه من المراة ما تخرج، السيد تبدل كله. رانا معاك الزمان طويل اسيدي. زعما خلعتيني، مالك ما درتي لا حس لا والو. عيطت عليك اللي ما سمعتينيش. لا ما كنت مشغولة. لاباس عليك؟ بخير؟ حسيت بكم مرتاحة شي لاباس؟ لا علاش ما غنكونش مرتاحة؟ وفين انا في داري وما غنكونش مرتاحة؟ عاش ياك كلشي هو هذاك؟ لا كلشي بخير الحمد لله. الله يسول فيك الخير. كي داير انت؟ مزيان؟ مزيان. كي دوزتي نهارك؟ الحمد لله. انت بعدا مرتاحة كلشي هو هذاك، ما كاين لا مشاكل لا صداع لا والو. مع من غيكون المشاكل زعما؟ زعما ديك الهضرة اللي كنسمعها انا زعما على مرت الولد والهدوء كيكون مشاكل. دابا انت عايشه مع الوالدة داكشي اش كنسول. شوف اسيدي، انا هاني انا وخالتي الحمد لله مرتاحين، ما كنتخاصموا حتى شي حاجة. عا حيده ديك الفكرة من راسك، راه كل واحد مع من عايش. مرتاحين. وانا مرتاحة انا وياها. صافي. بغيتي نقول لك حنا مخاصمين؟ حنا ما مخاصمينش. لا. انت فين ديتي الهضرة؟ لا زعما كنسول، كنبغي من زعما حقك تكوني تسول. مرتاحة انت، فهمتي؟ من حقك تسول. بغيتك انت تكوني مرتاحة. انا مرتاحة الحمد لله، إيه وانت صافي. خالتي مرتاحة. داكشي اللي بغيت، داكشي اللي نوجد بغيت. لك شي حاجة تاكلها؟ ايه صافي واخا. شنو بغيتي؟ عمر هذاك الطاجين الصغير شي بطاطا وخيزوات ودير شي طرية ديال الصدر وخليها طيب. واخا. انت غتوريني شنو غندير وزيدون. لا لا، وقيلا خالتي قالت لي شي حاجة ما يمكنش، هادشي ما كيبشرش بالخير. عرفتي زعما تقول لي شي حاجة نبداو في المشاكل، وانا كاع ما قلت لي غادي نخرج. يا ربي دير شي تاول تاع الخير يا ربي، كنصاوب الطاجين وحده ويكون خير. خويا اش جابك عندي؟ اختي راه جيت عندك باش دبري على شي فلوس باش نشري العيد، راه ما عنديش باش نشري العيد. تا خويا جاي مالي ضارب مسافة تجي للمدينة باش نعطيك انا فلوس العيد. ما عندي حتى شي واحد اللي غادي يسلفني بلا بك، انت اللي تفكرتك اللي غتعتقيني، ما عتقينيش غير نخرج بلا عيد. اخبارك اخويا في هاد العيد راه ازمة، كلشي الناس مقصحه، وفين غنعطيك اخويا؟ انا كرهت لك، راه انا براسي ما كرهتش راسي. وغادي بانيني هاد الخطرة، عمري ما نسى خيرك الا عتقتيني، راه غنخرج بلا عيد الا ما عتقتينيش. ولا وليداتك ما يتدخلوا ما والو يعطوك، ما كان حتى يعطوك. واحد، كل واحد كيقول لك راسي راسي. ياك. هاد الزمان هذا اش من الاولاد كيبقاو شي ولاد. ماشي مشكل، باقي الحمد لله. شوفي اختي باش تعتقيني الله يرحم لك الوالدين في هاد النهار هاد العواشر. اخبارك اخويا الحولي وشحال داير؟ ها راه ما كاين عا 80 والفوق. ما شداني انا نشري ديال 80، نشري غير صغير. وصغير ب 80، صغير قد دوك ب 80. ويصاوب الله، يصاوب الله، بلا ما نبقاو نهضروا صافي يصاوب الله. شمع شمع. والقايده وعافي ما ندوز وانت مي جاية لقات تخبطي في دوك المخاد، طابو دوك المخاد، ديري شي حاجة اخرى من غير المخاد، شقي شي شقه اخر مهم، حكي حكي الحيوط، مسحي المراية، مسحي هادو، طلعي البوله مسحيها. واخا نهار كنا خبط خبط راه مرضنا. واش بغيتي لي نطلع الفوق باش نتهرس؟ واخا انت انا دابا اللي درتي ما تتعجبكش، علاش ما كتعجبكش انا شقايه؟ كيفاش ما كيعجبنيش الشقا؟ حيت كتخدمي مزروبه. وخالتي واش انا بغيتي نتقسم على جوج؟ كتقولي كل نهار خملي سيقي ديرها، اللي درنا اليوم كنديروها غدا، راه بزاف خالتي. خالتي بدلي بدلي، هاد اللي درتيها اليوم ما ديرهاش غدا، واللي درتيها غدا ما ديرهاش بعد غدا. واخا. هادو خبط خبط، شوف كي طيبتيهم. ها ها شاريه وليدتي. انا راعي خالتي، راعي شوية، راه زدتي فيه والله الا قصحتي معايا. ما نكذبش عليك يا خالتي، انا راه صابره ولكن تكيسي واحد شوية. انا راه من الاول بصراحة ما عرفت. عاودي عبدو الله يهديه، انا نقول لك الصراحة في وجهك. دابا علاش شنو مال عبدو؟ دابا جبد عبدو الهضرة حيت زعما حكا، لا زعما حكا راه مجوج بخطيه ولا شنو؟ حيت انتي فين ما كتنوضي كتقوليها. صافي. ياك؟ هي هادي. دابا عجباتك بحال هكا؟ هي هادي. والله يرحم الوالدين كاع. دابا هادشي كاع اللي كندير انايا تضربيه في الزيرو. واش وليتي تعلي عليا وكتغاوتي معايا؟ ماشي كنغوت عليك يا خالتي. ما محترمانيش وما معليه صوتك كتشوفي في السما. خالتي سمحي لي، انا ماشي ولكن تعصبت حيت من قبيلة وانا كنجمع في الدار وانت ما عاجبكش الحال. ياك انت غتزربي باش تخرجي. فين غنخرج يا خالتي؟ انت نقول لك خرج عمر ما يكون على بالك، كوني لا يقين سالي، طلعي تشمشي في السطح وهبطي للدار. ها انت خالتي، انت شوفي بغيت نمشي، غنمشي نقضي واحد الغرض ونجي دابا دغيا، ما نتعطلش غير الحانوت. واش انت باغا تقتليني؟ شوفي ما تخرج، قلتي راجلك غدا مع راجلك وما بالك الهضرة بقاش كنا نعاودها. صافي خالتي. انا ما عنديش ديك التصاره، سمعتي؟ صافي بلاش بلاش ما نخرج. يلا قعدي نوضي نفضي ثاني المخاط، طيبيهم طيبيهم كنتي تشري فيهم. ورحت انا توحشتك وبغيت نشوفك، ها وما عنديش كيفاش ندير، عاد دايرة لي عسى في الرويض كتخليني نخرج لا حتى شي حاجة. وهي دابا راه ناعسه تكيه. واش انا لقيت شي حل؟ يلا قولي شي حل من عندك انت. ها الطيفين تاع الناس ويلي، اي هي كتشرب الدواء. والله الا فكرة زوينة هادي، ولكن كيفاش غندير تنخرج؟ جيبوا لي حدا الدار. ها انت شوف، غتحط لي الباكيه ديال الفانيد محطوطة حدا الباب، وانا غنهبط بالزربه نجيبها ونطلع. ملي تكون جايب ليا عيط لي صافي. يلا يلا سير الله يعاون. سلام. ايوا لصدق هاد ال plan مزيانه، نكون على راحتي. شنو نقول لك الوالده؟ بعدا مبقاش ولا مشى العائلة عندكم. علاش؟ فما كتمشي تاخذ من عندهم الحولي كيضربوك تتنقز، ما كيديروا لا بحق دم لا والو. تصنت ليا، قالتي على ولد المعطي اللي في البلاد اللي داير كسيبه وكيتهلا في الناس. سير بعدا نشوفو بعدا كلشي على الله، كان رخيص ناخدو، ما كانش رخيص ما ناخدوش. داكشي عندهم مزيان ومليح. وامي اولي وكنقول لك كاملين شي عائلتك والو زار زار كاملين كيضربوك تتنقز. بنادم راه كيمشي عند عائلته العربية كيجيب الحولي فابور، ما كيحط فيه حتى درهم. الناس اللي كيعرف اللي عندهم العائله، حنا كنمشيو باغيين نشريو وما كيديروا لك الحسبة لا عائلة لا والو، كيضربوك كيما كيربحوا مع الاخرين كيربحوا معاك حتى كيموتوا على الدرهم. هاد العام اصلا هاد العام قاصحة شوية الوقت ولدي، حتى المغرب تساعد. هاد العام قاصحة الوقت، ولكن دريتكم قاصحين اكثر من الوقت. دريتكم فايت الوقت صحيح. اش غندير انا الوالده؟ نعم ولدي. غنهز ديك البركة اللي عندي، غادي نمشي ندور في واحد شوية السواق. كتب لي الله نشري منهم مرحبا، ما كتبش لي الله غنمشي للمرجان ونشري الكيلو صافي نهني راسي. صافي ولدي، هادشي اللي بان لي. اللي فيه الخير الله يجيب. اما باش نبقى نتعلق فين نتفلق ونمشي نحط البالة ديال الفلوس ومن ورا العيد نبقى انا الله كريم نبقى نشوف في يدي خاوي، ما نقدرش عليها. ومرتي حتى انا خصني نخرج انا ومرتي ندورو نشوفو الدنيا شوية. وتا خويا قالك سلفيني، تا هو باغي باش يشري العيد داكشي اللي بقى خاصني. اسير ما كاينش ولدي، بلا ما تبقى بارك داوي على العيد. ايوا ما بغاش كاع نقول لك، عاد قلتها لك دابا. دابا خوك انت جاي يتسلف من عندنا حنا، والد سبعة الاولاد غيتسلف من عندنا حنا. وي بدي سير العروبية جيب حولك ولا دابا سهلوا الامور. عاد يقول لك العروبية فيها الحواله، الساعة كلشي نشف، لا العروبية ولا المدينة ولا نكتة هادي. لا والو. نكتة. ومال ولادو كاملين بعدوا عليه؟ دابا ملي كيسبحونا حنا هكا كيقولوا هادو راه لاباس عليهم، حنا راه حازنا على الصبر ولدي. وانت لاباس عليهم، حنا هما مالهم ساقون فينا، ساقون في باهم. هاي. يقابلوا باهم. دابا هو عايش راسو تما عايش. ها راسو تما مخول، لا باغي يلقى الحاولي راسو. شوف حنا نسولو على راسنا ولا يقول راسي يا راسي ولدي صافي. وهذاك الخال عندي بقى فيه تا هو، الله يهديهم. قال لك اللي عنده شي باب الله يسدو عليه. ايوا انا غادي نجيبو عندي للدار نجلسو نضحكو، نعمر شي برية تاتاي وبخير. بالله جا عبدو، باقي ما يجيش عبدو دابا اصلا. عطاتها جوج فانيدات. هو جا. كان غادي يشوفني جاركم. زيدو غي اصلا ما يدي ما يجيب. تكاش. ونحسها. اجي هبط. عرفتي شنو هادشي؟ من نهار بيعت عطيها وحده. وعطيتها جوج. طلع الشهر. ويلي. والله حتى الشهر. لا لا ما يمكنش. ولكن داك الشهر غادي نرتاح انا وياك فيه. عرفتي عطيتها جوج فانيدات، قلتي لي باغا نصيص، عطيتها جوج. يلاه يلاه. نسي عليا. كده انت مزيان. توحشتك في كنز. انت وحشتي. كده انت مزيان. الحمد لله بخير. صحتك على خير. بخير حبيبي. كي دايرة الوالدة لاباس عليها؟ كي بقات شوية؟ شوية الحمد لله. دابا كنسول فيك نشي. شنو هو داك المشموت ما غاديش تفكي منه؟ ودابا انت عبدو راه ماشي ساهله باش نتفارق معاه. راه هو صالح النهار اللي فيا وانت عارف كيعطيني فلوس كندور معاك. وانا ما ماليش فيك. لكن راه هو كيصرف علينا بجوجنا ولا نسيتي؟ ما تنساش انت ما خدام ما ردام. كيفاش دابا ملي غنتفارق انا وياك كي غندير دابا تاني؟ شكون غيصرف علينا؟ عمك واحد الشكل غتولي مدبر لنا عليها. كيفاش مدبر لك على شنو بغيتيني ندير؟ انا ما يمكنش لي ندخل لدار الراجل ما بينو وبينو والو. وصافي دابا حنا جالسين كنضحكوا كاع عوضنا نخرج نشوفكم. ولا جا؟ ما غاديش يجي دابا. انا عارفه عبدو باش كيجي وباش كيمشي. عارفاه. عارفه عبدو. ما عارفاش حبي لك قداش. صافي اسكت بس تسمح. ما عارفاش بلي انا كنبغي الحاجة الصعيبه، داكشي علاش انا معاك. دابا شنو بغيتي نوجد لك شي حاجة تاكلها؟ توجد لي شي حاجة ناكلها وانا بغيت نريح معاك باش ناكل. ايوا صافي ريح، هضر وهضر بشوية، الله اعلم تسمع، الله اعلم. واخا بغيت تنعس صافي ديك ماشي. وهانتي خالتي شوفي عاودي شربي هذا ضروري لابد تشربيه. هاكا يا بنيتي راه تقل عليا هاد الدواء الله يرضي عليك. وا خالتي راه مهم هاد الدواء، واش بغيتي تزيدي تمرضي؟ انا ما بغاكش تمرضي. وطيح لك صحتك. انت عارفاني انت عزيزه عليا بزاف. شربي شربي. وشتي انت دابا اش وقع لك؟ ما وقع لك حتى شي حاجة الحمد لله. الله يرضي عليك بنيتي. الله ايوا يعطيك الرضا شوفي بنيتي. خالتي، نعم انا خالتي. نبقى واقفة معاك تتولي لاباس، تولي بخير. واخا انتي كنتي مجهده فيا ولكن ماشي مشكل، كلشي كيدوز خالتي. الله يخطيك بنيتي. الدنيا هانيه، بنادم ضروري تي مرض، ضروري كي تقلال صحته وخاصنا نهزو. بنيتي. ارتاحي ارتاحي خالتي، ارتاحي، نعسي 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 شوية. نعسي. تقاليت. الدوا راه دققتنا زعما جابوا تقول لك جابوا عبدو الدوا تبارك الله قبط له كيت. شي نهار تموت ليا المرأة يا ربي. خالتي خالتي حيلك نتهضر بلاتي بلاتي باش ترتاحي مزيان. بلاتي يا الله يا بنتي نعسي، ارتاحي ارتاحي خالتي ارتاحي. يا ربي. انت شوف عبدو، الصراحة الفيلم زوين. عبدو نهضر معاك وانت كاع ما كاين في هذا العالم. اش غادي نقول لك، انا ماشي في العالم حيت كنشوف امي كتضيع مني. علاش كتضيع منك؟ oui الحمد لله بخير. بخير والو، امي فينا هي ديك المرة واقفة واقفة على شغلها، ودابا هاد الايامات كاملين فين ما كنجي كنلقاها ناعسه، يا كنلقاها مهدوده محله مدقدقه، والو ما بقاش كتوقف. كانت واقفة خير وسلام، كانت بخير، ما فهمت انا والو. راه بنادم تيعيا وبنادم تيكبر ولا لا؟ حنا غنبقاو ديما صغار. بنادم كيكبر، بنادم كيعيا، ولكن كيكون واحد الانذار. ولكن الوالدة كانت واقفة واقفة على شغلها، واقفة علينا، واقفة على دارها. دابا انت بلاتي، دابا انت خويا بغيتي امك تبقى تغوات وتبدا تحيح علينا باش يلاه تكون على خاطرك، باش يلاه تقول يلا الحمد لله الوالدة بخير. لا لا لا، انا بغيت امي تبقى تغوت ونحس بها بخير، تبقى تغوت وحاكمانا ديك الساعة باش كنرتاح انا. لا خويا انا ما بغيتش تبقى تحكم فينا على ديك الدرجة بزاف، بنادم خاصو يلزم حدوده شوية. دابا الحمد لله هي تهدات وجلسات، بنادم خاصو شوية ارتاحيتي دابا؟ ها؟ دابا بغيت نقول لك عبدو زعما راه غير زعما ما خاصش بنادم يكون فيه ديك الجهد بزاف. انا بعدا امي ما بقاش عاجبني حالها، امي غنديها السبيطار، نديها الطبيب تشوف. واش انت حماقيتي؟ بغيتي خصها ثاني شحال ديال المصاريف، وحنا تابعنا السفر، تابعنا شحال من حاجة الصيف هذا. ولا عبدو لا، عرف راسك اش كتقول. الفلوس زايدين فينا. كيفاش؟ والفلوس زايدين فينا. الصيف وانت لابسه بطانه، فين هو الصيف؟ بالك شي جاي ديال الصيف؟ قريب يدخل الصيف. دخل وما دخل، باقي الشتا وباقي الشمس، باقي الخريف، باقي كلشي مخلط في نهار واحد. ايوا راه نهار تيكون البرد، نهار تيكون الصهد. شوف يا لاله، انا فلوسي رزقي نخسرهم على امي الاولى، صحة امي الاولى. اما السفر لما سافرناش هاد العام كتب الله العمر وبقينا حيين حتى العام الجاي، نسافروا العام الجاي. ياك دابا انا على قبل امك ما نسافرش. على قبل امي ما تسافرش. علاش انا كدير معايا عبدو بحال هكا؟ علاش كتبغي تحرم عليا؟ علاش؟ واش انت مريضه في مخك؟ واش تخلي صحة امي انا وديك تخرجي؟ بزاف على اختي، طلعتي في راستي كثرتي. يلا موت امك وديني انا نسافر. شوية شوية الحمد لله. الطبيب قال لك راه هادشي راه غيفوت. الله الله. كي كتحسي راسك دابا؟ وشوية صاحبي. كي كنقولها وافقاتك شوية بعد. شوية بعد شوية. ايوا مزيان، اللهم لك الحمد. الوليدة نسولك. سول وليدي. تشربي دواك مزيان؟ يا وليدي. كاع الدواء ديالك تشربيه؟ يا وليدي ما عمرني ما نكتو حتى نهار. والاماره بعدا ولدي شكون اللي كيشرب الدواء؟ فاطمة الزهراء مراقباني مزيان، تبع ليا الدواء بالنظام. وانت ما كتقوليش لفاطمة الزهراء تشربك شي حاجة كتنعس؟ ابدا ابدا. ما عندكش في الدواء شي حاجة كتنعس؟ لا واش بغيت انا ولدي الدواء؟ صافي مزيان صافي. ياك لاباس ولدي؟ ياك لاباس؟ لا لا غير زعما قال لي الطبيب، قال لي زعما الجسم ديالك مرخي بزاف، داكشي علاش انا شكيت زعما تكوني كتشربي شي حاجة كتنعس. ما نشرب حتى حاجة. وانا ديما مرخيه ولدي وحالتي حاله، نوض ونطيح نوض ونطيح. الله يدير توفيق. نوضي الوالدة، نوضي نوضي ارتاحي، نوضي. انا وليدي. نوضي، سيري الوالدة. الله يرضي عليك وليدي، الله يرضي عليك. سيري الوالدة ارتاحي. انت كيفاش الطبيب انا كيقول لي امك كتشرب شي حاجة كتنعس، وامي ما كتشرب حتى شي حاجة كتنعس. واحد السيدة حتى هي كتقول لامي راه كناخد الاذن عند عبدو، عبدو ما كيعطي على اذن لا والو. شي حاجة ماشي هذيك فاطمة الزهراء، شي حاجة ماشي هذيك. يا ربي نكون غير كذبت عليك دابا في عقلي وصافي، يا ربي. ما عرفت مالو تعطل. يا بنتي يا ربي ما يكونش بعدا قال لي concierge شي حاجة. وناري خيرتيني، تنقول ناري واش وصل واش باقي، واش كنسحب انا شي ديك ال concierge. شنو انا شي توقعنا في شي مشكل؟ واش غنوقعك في مشكل؟ واش انت حماقيتي؟ نمشيو نكريو شي السودور ريحونا واقف في الراس. واش تنقول لك انا ما كيخليونيش نخرج وكتقول لي لا حق نجلس. شربي تا هو فاني. كيفاش شربي فين؟ انت كيمشي للخدمة ما كيجيش بكري. وين عس؟ انت كتكون جيتي وديك الساعة ومشيتي. المهم الدواء بعدا شربتو ليها انا عسات. راه محتاج شي حاجة فاطمة الزهراء. وصافي محتاج شي حاجة راه خليني نلعب. راه ما عنديش، راه ليا. وغنحطك على الصبر، جلس بعدا. رايح انا باغي نمشي. واعت. جي. لا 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 لا. حبتو. كيف ما قلت لك اختي، اللعيبة هذه غادي نقادوها ان شاء الله. صافي خويا، وغادي يكون خير شكرا. ان شاء الله. هذا هو راجلي. هذا هو راجلك، مشرفين. حيتاش طاحت لي وبغيت نخليها زعما. عندنا بزاف ديال الموديلات في المحل ان شاء الله نصيفط. شكون انا؟ صافي خويا، شكرا. وكون شكرا، خير، يلا الله يعاونكم وان شاء الله يا فراسك اخويا. الله يسر لك الامور. حبيبي مالك؟ هذا مسكين هو المعلم اللي جاي بغى يصاوب لنا هنا شي حاجة. مزيان، مشرفين. دخلي يشرب اتاي. لا لا الله يحفظك بالصحة والراحة، لقيتيني مزروب غادي عندي واحد ال cliente اخرى. علاش كتسد في الباب؟ علاش كنسد في الباب؟ الخدمة ان شاء الله ماشي اليوم اخويا، حتى الغدا ان شاء الله. سديت الباب تيجيو البوليس. كيفاش يجيو البوليس عبدو؟ علاش غيجيو البوليس ويلي؟ ياك هو معلم، ياك هو معلم. ملي يجيو البوليس يشرح لهم بلي راه كان كيصايب لك. شرا كيفاش اخويا البوليس وهادشي؟ شنو امي؟ ناعسة. خالتي ناعسة. ناعسة ماشي ناعسة. كيفاش ناعسة؟ انت كتنعسي ليا امي، سمعتيني؟ شوفي شوفي بلا ما تبقاي تكذبي ولا غنضرب بيدي. واش هاد راجلك مسطي اخشي ولا شنو هو؟ خلي اخويا يمشي يخرج بحال هادشي، راه عندي وليداتي، عندي شلا ما يدار اخويا. تبعني خدمة ديال النهار. الشريف حصلتك مع مرتي في داري. حصلتيني اخويا باي واش حاجة. فهمتي الشريف ولا ما فهمتيش؟ وريح مع راسك تيجيو البوليس ومنك ليهم. واش لا ما ندير انا شي حاجة دابا بوليس؟ وندم عليها. واش حنا وجه البوليس؟ اقول ليه وانت راه واش انا باينة فيا شي حاجة نديرها مع مرتي؟ علاش داخل، علاش داخل عند مرتي؟ خويا جاي نصايب لها هاد المراية هادي. علاش جات لهاد المراية هادي؟ دوات معايا في السيت البارح وقالت لي معلم انيق. واو، حنا جينا ناخذ واحد الفكرة، الصورة، واحد الفكرة واحد كيف ما الصورة. خليتيها انت. ديتو سيلفي مع بعضياتكم. انت حبتو دابا اش صرا لك دابا؟ شوفي شوفي اش نقول لك، في دابا من نرتكب شي جريمة، فهمتي؟ يعني خلي البوليس تيجي. انت واش مريض ولا مالك؟ منك ليهم. واش بغيتي تقتلها ولا مصيفطنا للحبس؟ كتخاف من الحبس ولا ولا كتخاف معايا عليها؟ البوليس؟ انت واش بغيت تصيفطنا للحبس؟ تقتلو كتخاف وتسبب فيا عليها. انا، راه غادي تسبب فيا انا. أيوا. انت اللي البراني. خويا حل لنا الباب الله يرحم والدي البركة من هادشي ديال البراش، راك تدير لنا شي prank خلينا نطلقونا خلينا نمشيو بحال هكا. prank عندي قناة في يوتيوب انا ندير لك prank انت. ها مسالي قبانه. فاطمة الزهراء غادي نفرقع هاد الرمان. فرقع الرمان، فرقع الرمان. حتى داكشي اللي بغيت انا. خويا خويا. حدي مرتك. وخليني نمشي في حالاتي. شوف. مرتك اخويا. مرتي شوف أنا شوف ماشي جاي انت عندك. اخويا ما قاديش داكشي لمرتك، مرتك ما مهليش فيها، ما كتخرجهاش، من شحال من حاجة ناقصاها. واش بغيتي دير؟ صافي مزيان. انا راه مساعد وصافي. تيجي البوليس ويقول لي هاد الهضرة.